متعودين ديما كسكسي بالكلامار والا روز. المرة هذه عملت لكم برغل نودكم ولا نشهيكم. ال farce نتاع الكلامار عندي معدنوس، crevettes و calamar، بصل، سنينه ثوم، ملح، فلفل اكحل، فلفل زينه، هريسه عربي، طماطم معجونه، وشوية زيت زيتونه، وشوية برغل جويد والا روز، شوية نعناع شايح، ونخلطهم مليح ونعمروا الكعيبات نتاعنا. la sauce عندنا زيت وبصل، طماطم هذيا معاها الفلفل، الثوم، ملح، كركم، فلفل زينة وتابل وفلفل اكحل. نقليو الصوص نتاعنا ومن بعد نمرقوها بالماء يكون يغلي، نحطو كعيبات ال calamar و bien sûr باش نقبوهم. وتوا نتعداو للبرغل. حطيت شوية زيت وبهوني استعملت كيس متاع برغل، قليتهم هكايا شوية ومن بعد مرقت مليح مليح بالصوص اللي طيبتها. وقت تحسوا البرغل مازال شاد روحه نزيدوه شوية من الصوص حتى لين يطيب. انا خليته كيما هكايا، ما خليتوش تجرب مليح. نتوما تنجموا تدخلوه لل four، تزيدوا تجمروه وتاكلوه بالصحة والراحه. وتوا مبقى لي كان باش نقول لكم شهية طيبه.